Salam. L'associé retardataire est le premier cas particulier de la libération. Je nous demande dire l'associé retardataire. Dans la société, le conseil d'administration qui dit l'appel ou qui fixe la date limite de libération. Ça veut dire que les associés sont au plus tard libérés à la date. À la date, on constate que le relevé bancaire, je le qu'il y a la somme naqsa. Nous vérifions que un ou plusieurs associés n'ont pas répondu à l'appel. La société les relance. Le conseil d'administration qui les relance, les appels, l'associé il est déjà l'associé un jour de retard qui est associé retardataire. La société ما كتاخذش من عنده فقط la somme اللي كان خصو يجيب في الاول مي كتزيد عليه les intérêts de retard d'accord كيتحسبوا بواحد لو طون اللي تيكون فيكسي في لي ستاتيو و en même temps كتريكوبيري واحد l'ensemble des frais اللي كتخلصهم فهاديك لا رولونس ديالو كنسميوهم les frais de gestion. Donc هذا c'est un cas particulier, ça veut dire انه كاينين des écritures comptables خاصهم يديروا اللي غادي نشوفوهم tout de suite في un exemple. Alors عندنا هنا un exemple ديال une société anonyme, le capital ديالها فيه un terrain 150,000, matériel 50,000 ou une partie numéraire اللي هي 200,000. Les apports libéraux في la date de constitution بلا موitié, يعني 50% déjà libérات. حنا ما غنشوفوش هاد لا بارتي هادي, حنا اللي كيهمنا هو هادشي اللي بالأحمر. Alors, j'ai le deuxième appel le 1er mars 2018, le conseil d'administration d'un appel ديال 25%. هاد 25% فيكساليها كوم دات ليميت كان لو 15/3 يعني ابري 15 جور خصو يتخلصوا. فهاديك لا دات ملي جينا لقينا بان مسيو رحيم ما خلصش. مسيو رحيم عنده في الكابيتال التوتال ديالو في البارتيسيباسيون ديالو في الكابيتال هي 50,000. ملي قلنا جيبو 25% هو ديك 25% ما جابهاش. دونك ابري بليزيور رولونس جا خلصني لو 15/5 ولكن ملي بغا يخلص لا سوسيتي زادت عليه دي زانتيغي دو روتار اللي هما 300 بلس لي فري دو جيستيون. هنا خاصني نشوف شنو هو ميكانيزم اللي غادي ندير به هاد لابيل. الوغ اول حاجه خاصني نديرها هو نحسب هذاك لو دوزيام ابيل. لو دوزيام ابيل قالوا لي 25%. الوغ 25% الا ابليكيتها على 400,000 كامله سي فو. علاش؟ حيت عندي دي زابور اون ناتور ديجا تليبيراو يعني غتابليكا غير على لي زابور اون نيميرير. الناتور كيتليبيرا ب 100%. دونك غادي نضرب في 200,000 غتجيني 50,000. ندير ليكريتور ديالها لابيل ديالها. دوزيام ابيل قلنا تنديرو 34/62 اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي. بيان سور هنا تندير لي زابريفياسيون حيت شفنا لو كونت اون ديتاي في لا فيديو انترودكتيف ديال لا ليبراسيون بارسيال و تنكريديتيو 11/19 اللي هو اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي. شحال تنديرو هنا؟ تنديرو 50,000. هادشي داز في لو 1er 3 2018. لا دات دو ليبراسيون كانت مفيكسيه في لو 15/3. لو 15/3 ما وصلتنيش 50,000 كامله، كانت ناقصه باش ناقصه بلا باغ ديال لاسوسي رحيم. دونك في لا بونك غادا تكون 50,000 اللي هي لابيل موان 50,000 فوا 25%. علاش درت 50,000 فوا 25%؟ حيت هي لا باغ ديال لاسوسي رحيم. دونك لا بونك غتكون بحال هكا. انا كنت كنتسنى 50,000 ولكن غتكون ناقصه بشكون؟ بلاصوسي رحيم. بلاصوسي رحيم شحال عنده في الكابيتال كامل؟ 50,000 ولكن حنا كنا درنا منها ابيل غير ديال 25%. صافي دير كان خصو يجيب لنا غير 25% من لابيل ديالو. سا نو في 37,500. يعني هاد 37,500 فيها لي زاسوسي الاخرين صوف لاسوسي رحيم. دونك هنا جي لو دروا انني نكريديتي 34/62 غير بالمونطون اللي وصلني. شحال وصلني؟ 37,500. Actionnaire, capital souscrit, appelé, non versé. Donc, si vous regardez bien, غيبان لك بانه كاين واحد لو ديكالاج بين 34/62 اللي ديبيتا و 34/62 اللي تكريديتا. هذاك لو ديكالاج ديك لا سوم اللي باقا في الديبي الا حسبتيها غتلقاها هي بالضبط 50,000 فوا 25%. دونك هي لا باغ ديال لاسوسي رحيم هي 12,500.
امتى غادي تخلص هاد لابار ديال لاسوسي رحيم؟ في لو 15 5. لو 15 5 غادي يجي يبغي يخلصني، داكوغ. في لو 15 5 مني غادي يجي يبغي يخلصني، غادي ناخد عنده، نخلي لا بونك ابار. غناخد اول حاجه هي ديك لا سوم اللي كنتسال انا، اللي كانت باقا في 34 62. دونك غادي نكريديتي دابا 34 62. اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي 12500. من بعد غادي نزيد عليه لي زانتيغي دو روتار. لي زانتيغي دو روتار تيداروا في واحد لو كونت اللي هو 73 81 انتيغي اي برودوي اسيميلي. شحال لي زانتيغي 300. اون فا فوار الا كانوا لي زانتيغي معطينا بلو طون كيفاش كنحسبوهم. كنستعملوا لا فورمول ديال فالور نومينال اللي هي داكشي اللي كنا كنسالوه فوا لو طون فوا لو نومبر دو جور اللي تعطل فيه مقسومه على 360. غادي نشوفوها في ليكزامبل ديال لاسوسي ديفايون، حنا اللي غادي نحسبوا ديك الساعه. زائد لي فري دو جيستيون كنديروهم في لو كونت ديال ترانسفير دو شارج. ترانسفير دو شارج فيه 200. دونك في التوتال هنا هي شحال؟ عندنا 13000. درنا 12500 بلس 300 بلس 200 هي 13000. دونك فوالا لاسوسي ديفايون لاسوسي روتارداتير ملي تيجي يبغي يخلص كيخلصني ديما بالزايد حيت كنزيد عليه لي زانتيغي و لي فري. هادي تنسميها كونستاتاسيون دو نون بايمون، وهادي تنسميها في الليبيلي ديالها ليبيراسيون اون روتار دو لاسوسي سميتو لاسوسي رحيم. دونك فوالا هنا هادو هما لي زيكريتور ديال